عمي هذا لازم له بم، هذا هيك لف، لازم له سلك. هاي محل فخر الدين مفجرينه، اللي بيعرف يتواصل معاهم يجي يسكروا محلاتهم يجوا. اللي بيعرف يتواصل معهم يا اخوان يجي عشان بلشت الناس. قاعدين بينسحبوا على الجبات، بحملوا بيشي من مؤسسة الخليج تاعت الصرافي، الله أعلم. بينسحبوا على الجبات. خليني احطها هيك. خلص خلص خلص. لا اله الا الله محمد رسول الله. شو اسمه؟ تعال. خليك الله يرحمه، الله يرحمه شهيد، رحمة الله عليه. شهيد شهيد. كبروا يا اخوان، كبروا. وحدوا الله. شهيد، الله يرحمه، رحمة الله عليه. نياله عند الله يا عمي، نياله. والله نياله، ريحة المسك والله في العمليات، ريحة المسك تطلع. حبيبي يا اخوي، حبيبي. رحمة الله عليه، خير. الله يرحمه ويحسن اليه، شهيد. رحمة الله عليه. الله يرحمه ويحسن اليه، الله يرحمه.